حتى العوينات. رانا هنا على droite. ربي يبارك ما شاء الله، منظر مش ما عندوش تعبير. هذه في الجزائر خالتي، مش في اوروبا ولا في مكان اخر ولا في امريكا ولا. هذا منظركم تشوفوه في الجزائر. رانا في الحدود الجزائرية التونسية. قل والله احد على البلاد، والله ما شاء الله. شاطئ شي؟ الملاح. شاطئ الملاح. كاين العوينات، شاطئ الملاح، كاين لاميسيدا، وما نعرف ثاني كاين شواطئ اخرين ما نعرفهمش. كاين شحال من شاطئ لهنا. الله أحد. ربي يبارك، ربي يبارك.